I no get shishi. What do you mean? What is the meaning of this? Does he think we are here to joke? This ain't no joke, boy. You can ask my mama right there. Yes, all his money is with me. God damn, I better plot twist. Well, I'm afraid I'm going to have to close this case then. أشرف حكيمي، وكيفاش يعني أشرف حكيمي نجح إنه يتخلص من هبة عبوك التونسية اللي هي بنت، وهي تونسية ليبية إسبانية، لكن أشرف حكيمي يعني الفازة اللي عمل كل شيء لأمه، هذه فازة يعملوا فيها برشا ناس، والتدبير ديما يكون تدبير الأم، خاطر الأم بصراحة يعني ديما تحميك من المرأة الجيعانة، المرأة اللي تبحث على فلوسك. Hakimi, you monster. You dirty mama's boy. تحبكش، اللي تلوج يعني على بنقول اللي هو ربح القضية، تخلص منها complètement. أول حاجة موقفتش معاه وقت الشدة، ثاني حاجة خانته، ثالث حاجة اللي هي طبعا في فلوسه زادة بعد الطلاق، رابع حاجة اللي هي أكبر منه بتخليه يبعد عليها ويعمل الطريقة ديك معاها، خاطر هي تستاهلش انها باش تكون يعني المرأة الصالحة اللي تضحي معاه حياته كل، كما شفنا المثال والعبرة اللي وقفت معاه للأخير. وديما أمك راهي تقف معاك. okay، فما يعني إنسان صالحة تقول لك حب أمك وحبني أنا وتعدل، يعني هذيك حاجة عادية. فما النوعية هذم اللي هما كلاب المال، اللي همها الكل في فلوس، تحبكش لشخصك، تبحث عن حاجات معينة. وكما شفنا يعني أشرف حكيمي ضربة قاضية وريمونتادا عالمية. يحب يعني يعرس ديما يفكر 100,000 مرة قبل ما يتخذ القرار هذا، ويعرف شكون أنا والشريك اللي باش يكون معاه. صراحة أشرف حكيمي إبداع، سيناريو خرافي، ريمونتادا، وهذا هو.